ست ماجي، هلا رح نسمع نحن وياكي صوت صبية. انتشرت كتير الأغنية تبولتها عبر الإنترنت واليوتيوب، بنتعرف عليها بهالريبورت. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe with you. Shawty with you, with you. Shawty with you, with you. Under the mistletoe, everyone's gathering around the fire. Chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the streets, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe with you. ماريتا عاصي الحلاني، اهلا وسهلا فيكي بحلوه بيروت. سمعنا هلا الاغنيه، مصورتيها انت هيدي؟ انت واختك يعني صورتيها بقلب البيت؟ انه هي ساعدتني وهيك، انا عملته. انت خلصتي؟ هي منتجته اخر شيء. دمسلته، ليه نقيتي هذه الاغنيه تتنزليها على اليوتيوب؟ لانه انا كثير بحب جاستن بيبر، لانه بحس هو تينيجر مثلنا وكثير بيساعد تشاريتيز، بيعمل دونيشنز، وعامل البوم لنويل، فحسيت انه على بالي غني شيء لكريسماس هيك. وانتشرت عبر اليوتيوب. يعني انت بتغني باللغه الانجليزيه ولا فينا كمان نسمعك بالعربي ولا صعبه؟ بغني انه حيلا شيء، بس انا بحب اكثر انجلش. والبيت الحلاني ما في شيء بيصعب عليهم، انجليزي او عربي. ماريتا، انت شاركتي بكليبات وكمان غنيتي الى جانب والدك فارس الاغنيه العربيه عاصي الحلاني بدار الاوبرا. بتفكري تكملي بس تكبري او بالمستقبل طريق الفن؟ ايه انا بحب، بس كمان بحب بذات الوقت ادرس واعمل ميدسين وهيك، وكمان بغني، مش انه بغني يعني بتحبي تتخصصي بشيء وهيدا هوبي طبعا تحافظي عليها كهوايه. الفن ماجي عم تقولي لها حلو. ايه برافو. لان بتعرفي انا دائما كانوا يسالوني كيف تعملي برامج سياسيه او بصحافه وبتعملي فلك؟ قلت لهم شو العلاقه؟ هيدي الشيء وهيدي الشيء بالحياه فيها تعمل اكثر من شغله اذا بتحبها. حلو انه هي بدها تدرس وبدها تغني، بدها تعمل ميدسين وبتعمل ميدسين، شاطرة بالسيونس ناتشورال. ايه وبالمات كمان شاطرة. عم نشوف هلا مشاهد. وين هيدي تصورت ماريتا؟ شاركتي بيك بماليزيا هيدي الحفلة؟ انا رحت على ماليزيا بس هيدا بام بي سي. بالام بي سي هون كانت كرمال شو؟ كان عنده هو حلقة ورحت غنيت معه. شو غنيتي؟ غنية عملناها كرمال الاطفال تشاريتي، كثير متجهه صوب التشاريتي. برجك انت دالو. ولا شفتوا دالو؟ دالو هذا برج الهوا كلهم هيك، كلهم فكر ودالو ميزان وجوزاء، ما تواخذوني بس هذا المضبوط. انا الميزان يعني وانت ميزان. انا كده هاي قصدها الي. انا واقعيه. انا واقعيه، شو بدنا نعمل؟ عم تدرسي هلا ماريتا اصول غناء الشرقي، عم تاخذي ما باخذ كور لحالي، بي اوقات بيساعدني هيك، وبتقعدوا هيك جلسات بقلب البيت وبتغنوا كلكم سوا؟ انا ايه اوقات. خبرينا شوي عن الحفله بماليزيا، بفتكر كانت اول مره بتوقفي على المسرح، قد ايه كان عمرك بوقتها؟ ما كانت اول مره، بس كان عمري كان ب 2007 ورحنا كرمال نغني لاولاد كان عايزين انه مساعده، فرحنا. كيف حسيتي هالمشاركه كانت؟ انا كثير بحب ساعد العالم، انا بلاقي حالي بهالشيء، فاكيد كثير انبسطت. كان في جمهور كثير كبير بالحفله، خفتي؟ تلبكتي؟ انا شوي بالاول بس بعدين تعودت. قد ايه كان عمرك بوقتها؟ هلا قد ايه عمرك؟ هلا كان صعب عليك. هلا بتشيلي منه كم سنه؟ شي 11 بركي. شي 11، هلا انت تقريبا 15 سنه عمرك. بروفي انت هالسنه؟ ايه. الله يعينك. عم تدرسي منيح شكلك. سيدي ماجي فرح، حضرتك صوتك الاذاعي اكثر من رائع، هيك بقصص او حفلات خاصه هيك غنائيه او مناسبات فينا نقول عائليه بتغني؟ يعني الله يساعد بدي يسمعني عم غني.
لا انا بغني غلط ابدا، صوتي مش حلو بالاغاني، لا ابدا، مع انه كثير بقدر اسمع. وهالبحه الحلوه ما بعرف، هي بحه حلوه بالحكي ما بعرف، يمكن، بس بالاغاني ابدا ابدا ابدا. يعني اذا بدي قاصصك بغني لك. طب بليز قاصصينا. لا عيب قصص كل المشاهدين. ماريتا انت اخذتي صوت الحلو من عاصي الحليني، خلينا نسمع شيء منك هلا لايف. اوكي. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose, yeah. Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright, yeah. Tiny tots with their eyes all aglow, we'll find it hard to sleep tonight. شكرا. شكرا لك ماريتا. بلا شو غني للبابا بس. ترتاح يمكن بالانجلش اكثر، على بعد الانجلش. شو بتحبي اكثر شيء عنده سمت وخزن؟ لا تفضل. بس انا لانه كثير بعزه لعاصفة، كلنا بنعزه. شو اكثر غنية بتحبي له اياها؟ كلهم بحبهم. اكثر وحده هيك بتحبي تغني انت معه؟ هلا هلا بحب سالوني لانه جديده. تاخذ مطرح القديمه دائما الجديده. ماريتا عاصي الحليني شكرا لوجودك معنا، انت اخذتي الجمال من عاصي ومن والدتك كولات ملكه جمال لبنان السابقه، والصوت الحلو ايضا من الفنان عاصي الحليني، والوليد ما ننسى خيك اخذ الدبكه البعلبكيه، يعني الدبكه مش معقول زيحوا من الدرب يعني. شكرا لوجودك معنا.